الآن الشاعر هادي بن جليم. السلام عليكم، مساكم الله بالخير. السلام والخير والعافية. الحقيقة أن ذا الاجتماع عنه يشرف، وأنا والله أن ودي أن عندي قصيدة في ذا الاجتماع، لكن عندي 4 أبيات تو ما سويت هذا الساعة ذا الحين، واللي تبونها شلها في صوتي لو من صوت عام. لا لا اسلم، الله يعطيها العافية. وين بغيتوها؟ هل انتم اللي تبون؟ اختاروا بس. ابغى اشلها بس. اسعد الله مساكم يا شباب قحطان، بشروني عساكم كلكم طيبين. أسعد الله مساكم يا شباب قحطان، بشروني عساكم كلكم طيبين. انشرح خاطري من يوم جيت المكان، عاشوا اللي على الناموس متعاونين. انشرح خاطري من يوم جيت المكان، عاشوا خوت الطيبين اضمن عليها ضمان، ثابته ما تغير لو تطول السنين. خوت الطيبين اضمن عليها ضمان، ثابته ما تغير لو تطول السنين. قلتها من ضمير ما يبي ترجمان، بالغلا والمحبة كلكم خابرين. قلتها من ضمير ما يبي ترجمان، بالغلا والمحبة كلكم خابرين. سلامتكم. وش تبون من القصيدة؟ اطلبوا. خواطر يا ابو جليب. غزلي. يقول سبي اللي ما يبرد هالقراح، لو شربته بارد ما بل ريقي، جمرة الاشواق تلقحها نقاحي، حشرقتها مثل حشراج البريقي، ارتفع غطاه ما غشوه وفاحي، وقام فوق حلمه مع حلته يريقي، كل ما غطيت ساعة قمت صاحي، حرها يثر على الجرح العميقي، مرة النجر في صوتي ولاحي، غطرف الطير على الغصن الوريقي، ومرة يمرضني الجرح المتاحي، والتي لا سمعها النايم يفيقي، حربي المفزوع طنب بالصياحي، لين قام ابليس يقف في طريقي، الوفق طارت به طيور الفلاحي، ما تشاف الا على الضلع المويقي، ولدت طارت به طيور الشحاحي، لين عادت به على السلك الدقيقي، طالت الايام والمكنون باحي، ما لقيت لي على بالي يليقي، عجزت جهودي ولا ادري وين اناحي، لو حملي فوق غيري ما يطيقي، طالت الايام والمكنون باحي، ما لقيت لي على بالي يليقي، المسا يلحق على نور الصباحي، والمتيم في بحر همه غريقي، عودة المشوار تشره في مراحي، والزمان يطول والخاطر يضيقي، الزمان اللي تحزم بالسلاحي، غرته ما تعطي العلم الوثيقي، لا رماني لو على صدري وشاحي، ما وعيت الا وانا دمي يريقي، والله اللي حاجتن فيها صلاحي، ما قضاها اخو ولا فزعة رفيقي، عجزة جهودي ولا ادري وين اناحي، لو حملي فوق غيري ما يطيقي، ما يخيبني مثل طرد الضحاحي، ولا يوهقني مثل ضحكة صديقي، الحيا والحب فالقلب الحاحي، علتي يكليبها الموت الحقيقي، الله انك ترحم الناس الطياحي، لا لقوا رحمه ولا قلب شيء. سلام.